السلام عليكم. هذا الفيديو راني دايرو على جال la trappe تاع l'essence. كاين اللي يصرالو problème كي يحل البيبان، كي déverrouiller البيبان، la trappe هذه ما تنحلش، تبقى مبلوكية، تبقى مبلوكية من la serrure تاعها. Donc كاين une serrure لداخل électrique تنحل وتبلع مع البيبان. Donc des fois تكروشا، تكوانسي، ما تبغيش تحل. Donc ما تقدرش تحل la trappe تاع l'essence باش تعمر réservoir. Donc نوريلكم كيفاش تحلوها parce que هي جايه من الداخل. Donc déjà راني فصلت، donc رقد ال banquette، banquette arrière bien sûr، رقدها. Donc كي تجي لهنايا، اي والله. Donc عندك هنايا نحي ال joint، détacher plastique هذا. Donc ونحي هذا تاع la malle هذه تاني كلاي مرة هكا فيها boulon واحد هنايا، نحيه étoile، ديمونطيها. وهذه ديمونطيها تانيك، هذيك تاع الموتور الفوقاني. Donc عندها كروشيه تاع بلاستيك، واحد، زوج، ثلاثة، أربعة. Donc فصلها. Bon، كي تفصلها انا نوريكم. Voilà، كي تجي لهنايا راك تلقى la pièce هذه، هذه هي la pièce électrique تاع la serrure. هذه هي la serrure تاع شوف هكا تبان مليحه. Donc هذه la serrure. Donc هنايا، donc هذه تبقى مكروشيه كيما هكا. من تجي تحل منا، من تجي هنا تحل كيما هكا مكوانسيه. Donc هنايا تخدم بها manuellement بلا ما ريقلت ال problème électrique هذا ولا بدلت كامل la serrure. Voilà، طلع هنا مالك غير طلع هذه، طلعها بيدك. Voilà، تجي لهنايا تحل normal la trappe تاعك. Voilà، تعاود تبلعها، تهبطها، هاي تعاود تبلع. والسلام عليكم.